بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين. أهلا وسهلا بكم فيديو جديد، فيديو قناة وفر في بيتك منوعات اللي دايما بتقدم لكم التوفير في المنزل، وإزاي نقدر نستغل إمكانيات بسيطة جدا في إنتاج أشياء قيمة جدا. معانا النهاردة مجموعة من الخضروات اللي جمعناها على الصوت. اللي متابع القناة اتفرج على الفيديوهات طبعا، واللي ما تابعش الفيديوهات يا ريت يرجع يتفرج عليها، فيديوهات جميلة جدا. بس النهاردة بقى مش موضوعنا الخضار، النهاردة موضوعنا الدواجن. لكل محب تربية الدواجن تعالوا النهارده نبدأ الفيديو مع بعض. هنبدأ برامي ورامي والزغلول بتاعهم، بس يا رب بس ما ننكسيش كلنا. الزغلول بتاعهم كبر شوية النهارده، بسم الله ما شاء الله بدأ يطلع الريش بتاعه. وهنا رامي ومراته الظاهر ان كانوا عايزين ياكلوا ابنه، حطوا لهم بقى الايه العلف بتاعهم. جعانين يا الله. ايه بدأوا يدوك زيارات. لا شوفوا، بسم الله ما شاء الله. لكم مين؟ بسم الله ما شاء الله عليك. خلي بالك وبيضرب والله بذكر. مش عارف ايه. شرم يا عسل قوي. فين هو الابيض يا جمال يا ناس؟ بسم الله ما شاء الله، ربنا يبارك فيه. الزهر هيبقى شبه ابوه، مش عارف لون ابوه. رامي بيضرب، فانا هوريكم الضرب الحقيقي بقى. شوف بدأ الهجوم. وجامد بيضرب جامد. بيضربك جامد. فرشتهم عايزه تتنضف. تعال شوف نفخ نفسه ازاي، بيبارق يعني من حجم كبير. انا قوي، انا ضخم. بسم الله ما شاء الله. لا اي. طب خلاص حبيبي، مش هنضايقكم بقى. خلاص كده كده ايه اتضايقوا. اتفضلي. الحق ده السمان كله هنا، ده السمان كله جه للبط. مش مشكلة. والبطه شوف عامله ايه، اتفرج، مدخله عيالها وقاعده قدام الباب مدفياهم جوه. شوف طالعه اهو. شوف الوعيه. يا نهار ابيض على الذكاء يا ناس، سبحانك يا رب. كل حاجه ذكيه ولها دماغ برضو بتشتغل. شفت مخبياهم وقاعده حرساهم قدام الباب ازاي. طلعت اطمنت لما احنا جينا، عرفت ان احنا هنجيب لهم اكل. ده السمان مخلص اكلهم مخلص ميتهم، والله ينور. الله ينور. حاجه هتتظبط دلوقتي بسم الله ما شاء الله. هتظبط كل حاجه، ميه واكل وكل شيء. كل شيء الاول كده نحط الميه الاول، لان هم بيعطشوا جامد. البط ما عندوش ميه اصلا. بس السمان ده وصل لحجم انه ينفع يطلع فوق صراحه. ما هوش صغير. الحمام ده شيش قوي. بص البطه بتضربه ازاي. نعم. شرب بس الاول. بسم الله الرحمن الرحيم. برضو دخلته تاني. حمام دخل تاني. تحبي انت تهربي هنا، دايما تحبي تهربي هنا، مش عارفه ليه. ستطلع وانت قافل الباب. بتحاول تطلع يا عيني، مش عارفه تطلع. تعالى امسكها طلعها. ماسك الحمام ده مشكله. مشكله في سلك الكهرباء، بيعملوا مشاكل مع الكهرباء. لا سيبها. طب اطلع، هي هتجيلك. أيوة. كده اطلع وقف ثابت وهي هتجيلك اصلا. افتح لها. ماشي ماشي. طبعا انا بجفف الحشيش ده عشان اعمل لهم فرش. ده العلف بتاعنا. وام عبد الرحمن ربنا يباركها بلت لنا بواقي الاكل كلها، وكمان حطلنا عليه سمك زي ما انتم شايفين كده. سلق سمك وحط عليه كاضافه لبروتين الحيوان. عشان طبعا في ناس كاتبالي في التعليقات انا عندي البط بياكل الريش بتاع بعضه،
هنا قطع سمك موجودة مسلوقة اهي. بالنسبة لحل المشكلة بتاعت أكل الريش ديت ويعضوا بعض وكلام من ده، أملاح معدنية وبروتين. نحط أملاح معدنية وبروتينات، وطبعا دي بتتمثل في السمك المسلوق ونحطه له، أو الدود الأبيض زي ما احنا بنجيب، أو الدود الأبيض لو ما فيش سمك، أو في بلاد بيبقى عندهم السمك غالي فنستخدم الدود الأبيض، وده بننتجه من فضلات الطيور يعني مش مكلفنا حاجة. طيب في البداية الأول عايزك توريهم كيس الأملاح المعدنية أهو. ده بنحطه منه برضه على الأكل. نمسك السمانة اللي راحت هناك، السمانة هناك هي السمان ده حيوان شقي جدا، هربانة هنا، لا وبتطلع ما بتعرفش ترجع يعني. احنا عايزين نطلعهم بقى فوق يا بابا صراحة، هم كبروا يعني، انا حاسة انهم خلاص هم وصلوا حجم كبير. يلا عفريت عفريت. لا كل السمان ده ان شاء الله نطلعوه فوق النهارده. لا النهارده لا، الجو بارد. لو لسه بارد. طيب بصي ده بقى معانا كيس الاملاح المعدنيه بتاعتنا اللي هنبدا نضيفه على الخلطه. المكونات دي مهمة جدا. احنا طبعا بلينا عيش مبلول وفضلات الاكل والرز واللي بيفيد من اكلنا بنحطه برضو للطيور، ما بنرميش حاجة. لو في فضلات خضار بنحطها، املاح معدنية، اسماك مسلوقة، الحاجات دي بتخلي صحة الطيور ممتازة. ده بالنسبة للعليقة الرطبة، ده بالنسبة للعليقة الرطبة. بالنسبة للعليقة الجافة اللي بتيجي جاهزة من الاسواق، انا كل اللي بعمله اني بشتري من تاجر ثقه مضمون، وهو بيديني عليقه ممتازه فيها جميع انواع المكونات حسب المصنع المنتج. في شركات محترمه جدا في انتاج الاعلاف بتدي اعلاف ممتازه. المشكله ان في شركات تانية بتقلد الشركات الاصليه، وهنا بتظهر المشكله. انا هروح اجيب التركيبه بتاعتي اللي بضيفها هنا وارجع لكم. ومعانا الخلطه بتاعتي الجميله اللي فيها الردة وفيها الرجيعة وفيها الفول وفيها الذرة الناعم والذرة الخشن. نعرفهم بس الردة والرجيعة عشان الدول العربية مش عارفين يعني ايه. الردة اللي هي قشور القمح، والرجيعة اللي هي قشور الأرز. وهنضيفه نصها هنا كده، ومعاها ذرة ومعاها فول ودقيق ذرة كمان. ونبدأ بقى نخلط. الأول ننزل نص هنا كده عشان كمية كبيرة، كمية كبيرة مش عارفين نخلط. في برضه ملحوظه مهمه جدا لازم اقولها، ان بالنسبه الخلطه الرطبه انا بعمل كميه تكفيهم لمده ساعه واحده بس، او ساعه ونص، او ساعتين في الشتاء، عشان ما يحصلش عمليه تخمر ويحصل لي مشاكل بالنسبه للجهاز الهضمي بتاع الدواجن اللي عندي. يعني انا بعمل كميه على القد. على قد ما بالنسبه للخلطه الجافه او العليقه الجافه دي بتتساب طول النهار مفيش اي مشاكل، تقعد كذا يوم ما بيحصلهاش اي مشكله. اما بالنسبه للخلطه الرطبه دي لابد ولازما ما تستناش مده طويله. طبعا البط بتاعي، البط الكبير بتاعي اللي هو احنا كنا مفرخينه، بسم الله ما شاء الله عليه، وصل لحجم ممتاز، هنوريه لكم دلوقتي. سن جميل جدا، يقدر يتناول العليقه الرطبه بمنتهى البساطه. وطبعا العليقه الرطبه ديت بتوفر عليها كتير جدا من سعر العلف. وطبعا زي ما انتم فاهمين ان هدفنا هو دايما التوفير في المناسب. تعالوا مع بعض نوكل البط بتاعي اللي احنا فرخناه اللي وصل لحجم مناسب يقدر يتحمل عليقه رطبه، العليقه الرطبه بتاعتي. قوم اصلا مستنيين. تعال عايزاك بس تمسك لي واحده بطه من اللي هم الصغيرين اللي مفرخين عندنا. بس ما يقربوا كده من الاكل انا همسك لك. هما ليه؟ تعال. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. كبروا عيال زوروا، كبروا ده شويه كده وريشهم يطلع. بدأ ريشهم يطلع بالفعل. سبحان الله، البطه السودانيه غير البطه المسكوفي. يعني المسكوفي حجمه الضعف. شوف دي مسكوفه. دي مسكوفي، دي السودانيه. شوف الرفيعه دي السودانيه حتى صدرها ايه؟ الرفيعه اللي فرحها سودانيه. دي شوف ده حجمها قد حجمها مرتين.
دي مسكوفي واللي وراها سودانيه. دول باذن الله هنكون منهم سلاله جديده، سلاله جميله نخرج بيهم باذن الله. ان شاء الله باذن الله باذن الله. هينتجوا عندنا دول. اما بالنسبه للبط الصغير اللي احنا اشتريناه من المكتب، مكتب الدواجن، مكتب محترم بسم الله ما شاء الله عليهم، ما عندناش نسبه فائد والحمد لله رب العالمين، بسبب العليه المتوازنه، المكان الدافي، الامومه. امهم حنينه، لا مدخلاهم، لا جينا لقيناها مدخلاهم هنا وقاعده هي حرساهم قدام الباب يا عيني من الساعه. سبحان الله، قمه الامومه وقمه الحنان. لا حنينه، البط السوداني حنين، وده ميزه البط السوداني البلدي. عشان كده احنا دايما بندعو كل المشاهدين انهم يربوا الانواع البلديه الاصليه الغير مهجنه. عندهم ثمر واكلتهم بقت كبيره. يلا بسم الله ما شاء الله عليه. انا مستني بس القش اللي تحت يجف ونفرش لهم بصراحه نوعيتهم ممتازه، انا فرحانه بيهم بس انهم بلدي مش هجين. اللحم بتاعهم بيبقى طعمه مميز غير الانواع الهجينه اللي شبه الفراخ التسمين كده، ما بتبقاش طعمها قد كده. الذكر لالواناته بسم الله ما شاء الله، بدا يتلون، كله الوان طيب، بدا يتلون. شوف الالوان بتتغير ازاي مع الاضاءه. يلا نكمل، يلا بينا. طبعا النهارده الجمعه، يوم الجمعة ده يعني يوم مبارك علينا وعلى كل المسلمين وعلى كل البشرية بإذن الله. والحقيقة إن يوم الجمعة ده يوم عمل شاق بالنسبة لي أنا وأم عبد الرحمن، لأن النهارده يوم الجمعة ده يوم الأجازة بتاعتنا من الدراسة، ويوم التسوق كمان، بنتسوق للأسبوع كله. ويوم تنظيف الخزانات، بننظف وبنتسوق وبنعمل حاجات ياما في البيت، وبخزن اكل الاسبوع في الفريزر، يعني بعمل حاجات ياما خالص طول النهار شغل تقريبا. وما اقولكمش بقى على تنظيف الخزانات وجمال ومتعه تنظيف الخزانات. طبعا بابا انتوا عارفين انه بيموت في تنظيف الخزانات، يعني بيحب كل الحاجات تربيه دي. الدواجن كوم وتنظيف الخزانات ده كون تاني خالص. طب انت بما انك بتحب تنظيف الخزانات فانا هسيبها لك النهارده تنظف. انا اقول لك ايه بقى، اقول ايه، كبيت الميه، استنى لحظه. كبوا الميه كالعاده. انا هعطشه، مش هو كب الميه النهارده هيعطش عشان ياخد سيلينيوم. بسم الله ما شاء الله على الحجم بتاعه. شوف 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 الجمال. الملاحظه انه بعد ما خد السيلينيوم بدا العرف يتلون، لا نشاطه وبدا زي يستعرض قوته. نشاطه نشاط زي يعني نسيبهم بقى عشان ياكلوا. نسينا زورو. اتفقوا معايا وما تتفقوش معايا، اكتر طائر بحبه هنا احسن، سواء حبيتوه سواء ما حبيتوهوش، ده انا بحبه. زورو ده حبيبي. كل يا زورو. زورو على فكره حط له كميه حلوه. لا، من الطيور اللي اكلتها ضعيفه جدا. البط ده من النوعيه اللي بياكل كميات بسيطه جدا، يعني حتى شايف انه مش ملهوف على اكل زي بقيه الانواع. حط الفراخ بقى. اخر حاجه احنا بناكلها النهارده هي الفراخ البلد البيضاء بتاعتنا. قطيع الفراخ البلد البيضاء بتاعنا منتج بسم الله ما شاء الله، وده بسبب الوجبات الغذائيه المتكامله وفرز القطيع واخراج الافراد الغير منتجين. الحمد لله رب العالمين.
بعد انتهاء مهمة تغذية الدواجن هنبدأ مع بعض مهمة تنظيف خزانات الدواجن وفرشها بالقش. والحقيقة ان يعني اكل الدواجن او تنظيفه الاكل سهل، انما التنظيف ده مشكلة كبيرة جدا. دايما الناس بتهملها او بتتضايق منها، برغم انها من اكبر مشكلات تربية الدواجن، لان عدم التنظيف وعدم الحرص على نظافة الدواجن بتؤدي لظهور امراض شرسه جدا ومن الصعب التحكم فيها نتيجه تواجد البكتيريا والفيروسات والحشرات بكثره. قبل ما انهي معاكم الفيديو، اتمنى لكم دواجن بصحه جيده، اتمنى لكم دواجن ممتازه، واتمنى ان انتم تكونوا استمتعتوا معايا، واتمنى ان جميع مربي الدواجن يبداوا فعلا في اضافه مكونات تحمي دواجنهم من امراض الشتاء زي البصل بالليمون والكركم، واضافه البروتين الحيواني في العلف. كمان ما ننساش دايما ان احنا نحط نقاط من السيلينيوم في اثناء مواسم التكاثر للدواجن بتاعتنا كلها، سواء رومي سواء فراخ. وام عبد الرحمن اللي هتني معاكم بالفيديو النهارده عشان احنا صوتها النهارده كان ضعيف. ومع ريكس بقى هننهي الفيديو. ريكس والحراسه بتاعته جميله اهو، بيبص لكم اهو. يلا يا ريكس قول لهم باي باي، وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه، وما تنسوش برضو قناتنا الثانيه الخاصه بخلف الكواليس والمواقف الظريفه اللي بتحصل مع ريكس. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.